السلام عليكم ومرحبا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعلم بايثون. اليوم غادي ندخل فواحد من أقوى الحوايج في بايثون، موجولز أو الوحدات البرمجية. شنو هو موجولز؟ موجولز هو ملف فيه كود بايثون، دوال، متغيرات، كلاسات، وكتقدر تستورده في أي برنامج وتستعمله باش ما تكرش الكود كل مرة. كيفاش نستورد موجولز؟ مثلا نستعمل مكتبة ماث، import math، print math sqrt 16. النتيجة نستورد جزء فقط، from math import sqrt، print sqrt 25. النتيجة نغير الاسم، import math as m، print mp. نصنع موجولز خاص. 1. نكتب كود في ملف جديد، مثلا test py. دف قل مرحبا، print welcome من test. 2. فالملف الرئيسي import test قل مرحبا. الآن أصبحت كتخدم بكود منظم وسهل يمكن إعادة استعماله. ملخص الدرس: موجولز يساوي ملف فيه كود تقدر تستورده. import يساوي الكلمة المفتاحية للاستيراد. كاين موجولز جاهزين ماث راندم، وتقدر تصايب موجول خاص بك بكل سهولة. التمرين: إنشاء واستعمال موجولز خاص. المطلوب: 1. أنشئ ملف باسم تول فيه دالتين، دالة _hello تطبع مرحبا بك، دالة سكوير x ترجع مربع العدد. 2. أنشئ ملف ثاني باسم py، واستورد منه الدوال من تولز py، واستعملهم لطبع التحية ثم حساب مربع العدد 5. الناتج المتوقع: مرحبا بك، مربع 5 هو 25. النتيجة: هذا التمرين كي يعلمك كيفاش تصايب موجول خاص بك، كيفاش تستورد دوال منه. في الحلقة المقبلة إن شاء الله غادي نتعلم المكتبات الخارجية وكيفاش تثبت أي مكتبة في بايثون. سلام.